ما جيتش قبل كده غيرت السرموسات بتاعت القوه بتاعت العربيه، مع العلم ان انت كنت مركبها اصليه والسرموسات ما فتحتش والعربيه سخنت؟ طب ليه الموضوع دون؟ وخصوصا ان في عربيات فعلا لما بتيجي تغير السرموسات فعلا ما بتفتحش في العربيه، بتشيلها تركبها في عربيه ثانيه تفتح وتشتغل والدنيا تبقى تمام، تركبها في عربيتك العربيه مش قابله السرموستات. طب ايه المشكله دي وحلها بيكون عامل ازاي؟ عايز اقول لك ان حل المشكله دي سهل جدا. المشكله دي بقى بتبقى فين يا سيدي؟ المشكله دي بتبقى في السخن بتاع التكييف. ايه بقى موضوع السخن دون؟ عايز اقول لك ان بيكون في سربنتينه سخن بعيد عن الفريون او السربنتيه بتاع الفريون جوه التابلو بتاع العربيه، وبيكون في خرطومين داخلين في الصدر بتاع العربيه. الخرطومين دول بقى مدخلين ميه الرادياتير بتاع العربيه اللي هي بتبقى سخنه، فبيدخلها على سربنتينه علشان يبقى التكييف سخن عن طريق ميه التبريد وساقع عن طريق الفريون. وللاسف مع مرور الوقت لو العميل كان بيستخدم ميه عاديه فده بيعمل صدى في دايره التبريد، وبعد كده بيعمل رواسب من الصدى دي وكلها بتدخل تكتم دايره التبريد او السربنتين بتاعه السخن. ومع مرور الوقت الدايره دي بتقفل تماما والسخن ده بيتكتم تماما، وده بدوره بيخلي السيرموستات ما تفتحش. طب ازاي؟ لان في شجره بتاع السيرموستات او الشجره بتاع دايره التبريد دي بتكون داخله على السخن مباشره، لان ده الجزء اللي بيخلي السيرموستات تفتح. ولو كان الجزء ده مكتوم تماما والميه ما بتعديش بيجي ليها سخن وما بيخرجش سخن تاني عشان يفتح السيرموستات بتاعت العربيه، للاسف السيرموستات مش هتفتح. بيبقى المشكله دي فين؟ المشكله دي بتبقى في سخن التكييف هو اللي مكتوب. وفي المره اللي جايه اللي هتغير فيها السيرموستات بتاعه التبريد هستاذنك اول حاجه لازم تكون اصليه، وتاكد ان دايره السخن بتاعه التكييف شغاله والمسار شغال ومش مكتومه. وفي حاله ان هي كانت مكتومه عندك اتنين اختيار، يا اما هتلغي السخن احنا مش حابين كده طبعا، وتاني اختيار ان حضرتك هتغير السربنتينه الداخليه بتاعه السخن بتاع التكييف. خليك فاكر انا نصحتك وانت براحتك.